Hi, dear students. I hope you're doing well and welcome to this reading section. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ وأهلا وسهلا بكم في محور القراءة. Reading. In one, we have 3 questions that appear in the text. عندنا واحد 3 ديال الأسئلة اللي ممكن تظهر لنا في النص ديالنا أو اللي غيتكلم ربما ولا يجاوب عليها النص ديالنا. And 3 statements أو 3 ديال الجمل. We are going to take one of them. غادي نختاروا وحدة منهم. Any statement that you think the text is going to be about or to talk about. بما نختار وحدة من هادو اللي ربما كتظنوا بأن النص كيتكلم عليها. So for our questions, بالنسبة للأسئلة ديالنا, the first question, what was the reason for the Earth Summit Convention? شنو هو السبب, a reason, cause, شنو هو السبب ديال القمة, عفوا ديال الاتفاقية ديال قمة الأرض. يعني هذه الاتفاقية ديال القمة ديال الأرض تنظمات, شنو هو السبب ديالها. So a reason means cause. Another synonym of a reason هو cause, سبب. as synonym نسجلوا هذا, write down this vocabulary, نسجلوا هذا vocabulary هذا. A reason means cause, سبب. السامت القمة. السامت هي القمة, سواء كيتعلق الأمر بالقمم اللي كتنظم يعني حول قضايا ما بين الدول أو قمة ديال الجبل. قمة ديال الجبل يعني معنى حقيقي ديال السامت. Convention or convention هي agreement يعني اتفاقية. So another synonym of convention هي اتفاقية, agreement, that comes from the verb to agree اللي جات من الفعل agree, وافق أو اتفق. إذن اتفاقية as a noun كاسم هي agreement. Okay, so قلنا السؤال شنو هو السبب ديال تنظيم هذا يعني اتفاقية ديال قمة الأرض. Two, what are the consequences? What are the consequences? ما هي النتائج؟ شنو هي النتائج؟ مازال ما عرفناش واش النتائج ديال هذه الاتفاقية أو النتائج ديال شي أمر آخر من بعد غادي نشوفو في النص ديالنا. Thirdly, are all the countries going to respect it? هل جميع الدول ستحترمها؟ بمعنى واش جميع الدول غادي تحترم الاتفاقية convention or agreement. Now for the statement that يعني اللي هضرنا عليهم. A. Governments are spending too much on transport. الحكومات تصرف الكثير على النقل. يعني واش هذا هو الموضوع اللي كتوقعوا أننا غادي نتكلموا عليه في النص ديالنا. B. The Earth is facing a global warming crisis. الأرض تواجه أزمة ديال الاحتباس الحراري أو التغيرات المناخية أو يعني الحرارة اللي كترتفع يعني عالميا إلى آخره. C. There is a new law about cutting down trees. There is a new law about cutting down trees. هناك قانون جديد حول قطع الأشجار. So, in your opinion, what is the text going to be about? على من غادي يكون
الموضوع ديال النص، واش الحكومات كتصرف الكثير على النقل أو الأرض كتواجه يعني أزمة ديال الاحتباس الحراري أو التغيرات المناخية أو هناك قانون جديد حول قطع الأشجار. I think the answer is very clear. تنظن بأن الجواب واضح. Why? Because the theme or the topic of our unit لأن الموضوع ديال الوحدة ديالنا هو to keep our environment clean أو الموضوع ديالنا هو البيئة بشكل عام. وبالتالي لا أعتقد بأن غادي يتكلمون على أولا على النقل، كيبقى لنا الاختيار ما بين global warming crisis وقطع الأشجار. أعتقد بأن الجواب كما هو واضح هو B اللي هو the earth is facing a global warming crisis. Now please listen carefully. الآن حاولوا تسمعوني مزيان. The title of our text is Feeling the Heat. العنوان ديال النص ديالنا هو الإحساس أو الشعور بالحرارة. Okay. The verb to feel أحس أو شعر بي. سبق لي قلت بأني ملي كنضيفو لا فورم ING الverb كيعطينا اسم or noun becomes a noun وبالتالي الإحساس أو الشعور بالحرارة. So heat as a noun كاسم هو الحرارة. Can you remember the adjective of heat؟ واش يمكن لكم تذكروا الادجكتيف أو الصفة أو النوع ديال الحرارة بمعنى حار أو ساخن؟ هي hot. Hot. Okay. Hot. ساخن. The weather is very hot. ولكن الحرارة أو الحر هو heat. إذا الشعور بالحر أو بالحرارة أو الإحساس بالحرارة. The first paragraph الفقرة الأولى. During the 1992 Earth Summit in Rio de Janeiro, Brazil, about 170 nations, including the US, signed a document called the Framework Convention on Climate Change. The convention calls on nations to reduce greenhouse gas emissions to 1990 levels by the year 2000. What was the reason for the Earth Summit Convention؟ إن هذه الفقرة الأولى بمعنى خلال العام 1992 قمة الأرض في ريو دو جانيرو which is a big city in Brazil اللي هي واحد المدينة كبيرة في البرازيل. يعني في هذه المدينة هذه حوالي 170 دولة. اوكي حوالي 170 دولة. ملي كنقولوا دونك دولة بمعنى the synonym of nations هي countries. اوكي nations or countries. So please write down this vocabulary. Countries. Nations means countries. هذه الكلمة هذه كتعني الدول. So قلنا في هذه المدينة هذه هي ريو دو جانيرو 170 دولة including the US بما في يعني هاد الدول هادو أو بما فيهم أو ضمنهم الولايات المتحدة وقعوا واحد الوثيقة تسمى اتفاقية الإطار حول
التغيرات المناخية. الاتفاقية تدعو إلى تدعو الدول. The convention calls nations. هذه الاتفاقية تدعو الدول لخفض انبعاثات ديال غاز الاحتباس الحراري إلى 1990 أو إلى مستويات 1990 عند حلول سنة 2000. إذن الاتفاقية كتدعو هاد الدول هادو أنهم ينقصوا من الانبعاثات ديال غازات الاحتباس الحراري المستويات 1990 عند حلول سنة 2000. ماذا كان السبب ديال هاد الاتفاقية ديال القمة الأرض؟ شكون هو السبب ديالها؟ شكون اللي خلى هاد الاتفاقية what made this convention be organized؟ شكون اللي خلاها أنها تنظم؟ So please listen carefully to the second paragraph. اسمعوا جيدا للفقرة الثانية. The average temperature of the Earth's surface is going to increase by 1.4 to 5.8 degrees Celsius by the year 2100. The principal reason for this phenomenon is a century and a half of industrialization, the burning of greater quantities of oil, gasoline, and coal, besides deforestation and other farming activities. بمعنى المعدل ديال الحرارة ديال سطح الأرض سوف يرتفع ب1.4 إلى 5.8 درجة سلسيوس عند حلول سنة 2100. السبب الرئيسي لهذه الظاهرة فينومينا الظاهرة، السبب الرئيسي ديال هذه الظاهرة هي قرن ونصف ديال التصنيع. إذن قرن century industrialization التصنيع. إذن السبب الرئيسي ديال الظاهرة هو قرن ونصف 150 سنة من التصنيع. Some examples: the burning of greater quantities of oil، يعني احتراق واحد الكميات هائلة من النفط أو البترول، البنزين غازولين، والفحم، إلى جانب تدهور الغابات أو إزالة الغابات. إذن إلى جانب إزالة الغابات أو تدهور الغابات وأنشطة فلاحية أخرى. So please write down another synonym of besides. غتكتبوا لي واحد المرادف آخر ديال besides، لأن راكم مقبلين عليهم إن شاء الله. واحد linking words، الروابط في الأولى بكالوريا وفي الثانية بكالوريا. إذن ما نخليهمش حتى يتجمعوا، نسجلهم بشوية بشوية. So besides besides means also. Also.
Now the third paragraph. الفقرة الثالثة. Because of these activities, there are now more and more greenhouse gases in the atmosphere, especially carbon dioxide. These gases are pushing the global temperature to very high levels and changing the climate. What are the consequences? إذن لأن أو بسبب because بوحدها لأن ملي كندخلو عليها البريبوزيشن of كتعطينا بسبب يعني راه كيدخل في نفس المجال اللي قلت لينكين ووردز ما تخليهمش حيت راه واحد الدرس ان شاء الله في الثاني بكالوريا كيتطلب 3 الحصص او 4 باش يتفهم ونستوعبوه. اذا من دابا من الاحسن يعني نسجلوا هذا لينكين ووردز ديالنا because لان because of بسبب. so بسبب هذه الأنشطة هناك يعني غازات ديال الاحتباس الحراري أكثر فأكثر الآن. هناك الآن يعني غازات ديال الاحتباس الحراري أكثر فأكثر كيتزايد بمعنى هذا الشيء في الغلاف الجوي. خاصة انبعاثات ثاني أكسيد الكربون. هذه الغازات تدفع بالحرارة العالمية إلى مستويات أعلى جدا وتغير المناخ. كسؤال as a question ما هي النتائج؟ وبالتالي فاش شفنا قبيله what are the consequences يعني what are the consequences of this changing of climate or the gases that push the global temperature to very high levels. شنو هما العواقب؟ The third paragraph or the fourth paragraph الفقرة الرابعة. Numerous plant and animal species decline, lose their habitat, and are not expected to survive the next 100 years. Human beings too are probably going to face more difficulties like the recent severe storms, floods and droughts. إذن شنو قالوا لنا هنا؟ Numerous plant and animal species بمعنى العديد من so another synonym of numerous هي several, a lot of or many. So please write down these vocabulary. And not numerous means a lot of, means many, means several. يعني أنا ما كنسجلش حيت الفوكاب ديالنا غير هكاك يعني اعتباطيا وإنما حنا كنركزوا على الفوكابولير اللي أكيد غنحتاجوه خاصة في السنوات المقبلة. So please numerous, a lot of, many or several. Okay. Now قلنا العديد من الكائنات الحيوانية والنباتية يعني تنقرض أو تنخفض. ها وحدة تفقد المساكن ديالها كيفقدوا المساكن ديالهم وأنهم
ما كنتوقعوهمش أنهم يعيشوا. they are not expected to survive. يعني ما كنتوقعوهمش تعيشوا يعني 100 سنة المقبلة. الكائنات البشرية كذلك، الكائنات البشرية human beings، الكائنات البشرية كذلك، وهما ربما يعني غادي يواجهوا مشاكل أخرى أو مشاكل أكثر. for example like بمعنى for example العواصف الشديدة الأخيرة. also floods اللي قلنا مؤخرا هما الفيضانات والجفاف. of course in English droughts بالأس بمعنى plural، الجفاف خانية بالبلورال أو بالصيغة ديال الجمع. نوقفوا على شوية ديال الفوكابولير هنايا، لاحظوا معايا هنايا we have face. what do we mean by face as a noun؟ face as a noun كاسم هو الوجه. إن هذاك الوجه منه راه ناخذ واحد الفيرب آخر اللي هي واجه to face. okay recent. recent قلنا هي الأخيرة، يعني عواصف شديدة، العواصف الشديدة الأخيرة. إذن another synonym of recent هي last، الأخير، last، dernier. okay now let's go to the fifth paragraph. نمشيو للفقرة الخامسة. higher temperatures cause oceans to rise and melting glaciers add more water. It is then possible that the sea overflows onto the heavily populated coastlines of countries like Bangladesh. إذن يعني درجات الحرارة العليا تسبب للمحيطات في الارتفاع. إذن هذه درجة الحرارة اللي هي عالية كتسبب في المحيطات أنهم يرتفعوا. What else؟ شنو آخر؟ and melting glaciers بمعنى ذوبان الأنهار الجليدية. ذوبان الأنهار الجليدية مالها؟ كتضيف كتضيف يعني الماء أكثر، كتزيد في الماء بمعنى كتسبب في الفيضانات. إنه من الممكن بأن البحر يعني يفيض على السواحل المكتظة جدا بالناس. إذن من الممكن أن البحر غادي يبدا يفيض على السواحل اللي آهلة بالسكان بشكل كبير ديال الدول مثل بنغلاديش. Now the sixth and the last paragraph، الفقرة السادسة والأخيرة. Global warming is a modern problem which concerns the entire world. Trying to find a solution to it is not easy. Ignoring it is worse. The Kyoto Protocol is now taking effect. Are all the countries going to respect it? قلنا بأن هاد الحرارة العالمية أو ارتفاع درجة الحرارة على الصعيد العالمي هو واحد المشكل ماشي نقولوا عصري وإنما حديث. وملي تنقولوا حديث بمعنى جديد، وبالتالي another synonym of modern is
new simply بشكل بسيط جديد new جديد as adjective كadjective أو صفة أو نعت باش نفرقوا من بعد واخا على الهامش ملي كنزيد الاس ولنا المعنى هو خبر أو أخبار news خبر أو أخبار لا singular ولا plural ولكن الادجكتيف اللي عندنا به الغرض دابا هو new بمعنى جديد أو حديث. إذا قلنا هذا المشكل هذا اللي هو ديال ارتفاع الحرارة الصعيد العالمي هو واحد المشكل اللي هو جديد أو حديث الذي يهم الذي يهم العالم بأسره le monde entier الذي يهم العالم بأسره le monde entier the entire world. محاولة إيجاد حل له بمعنى هذا المشكل الحديث so it refers to هذا it كتعود على modern problem. محاولة إيجاد حل له ليس سهلا ليس بالأمر الهين. تجاهل يعني هو أسوأ يعني إلا مشينا نتجاهلوه غادي يولي الأمر أسوأ worse. لاحظوا معايا كما قلت الفيربس اللي كنضيفوا لهم الاي ان جي فورم عفوا يعني كيعطيونا الاسم noun to try حاول trying محاولة to ignore تجاهل ignoring تجاهل. إذن محاولة إيجاد حل ليه ليس بالأمر الهين وتجاهل يعني غادي يكون أو هو أسوأ. The Kyoto Protocol is now taking effect بمعنى بروتوكول ديال كيوتو هو الآن يعني كيعطي المفعول ديالو أو لا تي نشوفوا يعني كنلاحظوا بأن كيكون عنده واحد التأثير. ما معنى بروتوكول؟ بشكل بسيط بروتوكول هي اتفاقية سياسية اتفاقية سياسية. إن هذه الاتفاقية السياسية ديال كيوتو الآن تتأخذ أو كننتجو الثمار ديالها. إذن كسؤال أخير هل جميع الدول ستحترمه؟ يعني هذا البروتوكول أو هذه الاتفاقية هذه هذا فيما يخص يعني الشرح ديال النص ديالنا. قبل ما نمشيو للأسئلة نشوفوا ليستيك اللوك ات ذيس تشارت نشوفوا ناخذوا واحد الفكرة ولا واحد النظرة على هذه الوثيقة هذه بغيتكم تستافدوا منها كفوكابيلر عافاكم خاصة التلاميذ يعني اللي عندهم مستويات علمية أو مسارات علمية. The greenhouse effect gases يعني الغازات اللي كتأثر اللي عندها تأثير على أو السبب في الاحتباس الحراري. This average هذا المعدل هذا ديال الغاز اللي هو بطبيعة الحال بالبلايين produced by deforestation يعني il est produit par la déforestation. السبب ديالو هو كما قلنا إزالة الغابات أو تدهور الغابة. إذن deforestation. Now this arrow هاد السهم هذا عندنا هاد الافريج ولا هاد الرقم هذا this number بالبلايين تا هو produced by burning fossil fuels. نفدلكم حتى إلا ما كانش بان لكم مزيان يعني لا باج أو الصفحة تبعوا عفاكم في النصوص ديالكم. produced by burning fossil fuels بمعنى السبب ديالو أو اللي كيتنتج هاد المعدل ديال الغازات كتنتج بسبب احتراق الوقود الأحفوري. احتراق الوقود الأحفوري. هنا
هذه النسبة هذه. Absorbed by atmosphere يعني هذه النسبة هذه اللي هي that is absorbed by atmosphere التي تمتص من طرف الغلاف الجوي. هذه النسبة هذه اللي كتمتص من طرف الغلاف الجوي atmosphere. Absorbed بالمناسبة النطق ماشي absorbed وإنما absorbed يعني تمتص. The verb is to absorb يعني الفعل هو absorb امتص. إذن هذه النسبة هذه تمتص من طرف الغلاف الجوي. The fourth arrow السهم الرابع كيبين the average of gas absorbed by oceans كيبين النسبة ديال الغازات التي تمتص يعني من طرف كما قلنا oceans هما المحيطات. Okay? المحيطات. The last arrow السهم الأخير absorbed by land or on land على أين by land يعني تمتص من طرف الأرض land الأرض. Okay. Now let's go to our questions. الآن نمشيو الأسئلة ديالنا. For the first question بالنسبة للسؤال الأول اللي قلنا اللي خلينا نختارو يعني ما بين statements بثلاثة راه لقينا الجواب قلنا هو B اللي هو The earth is facing a global warming crisis. الأرض تواجه أزمة ديال الاحتباس الحراري أو التغير المناخي عالمي. In two, we have 5 questions. Let's try to write true or false and of course with justification. قلنا في هذا التمرين اللي هو رقم 2 عندنا واحد 5 ديال الأسئلة نحاولوا نكتبوا واش صحيح ولا خطأ. اوكي write true or false وقلت هنايا with justification you should justify why خصك الجوستيفية تعلل ليا علاش ماشي غير فقط نقولوا true or false. هنا اللي مطلوب منا في السؤال أننا نكتبوا صحيح أو خطأ أو I don't know لا أعرف ولكن حنا نعللوا. Okay. 1. The decisions of the convention are obligatory. Les décisions ديال la convention sont obligatoires. يعني القرارات ديال هاد الاتفاقية اللي قلنا إجبارية. واش القرارات فعلا إجبارية في النص؟ هو في الواقع نسهل لكم هاد السؤال هذا ما كاينش يعني شي حاجة كيما شفتو كيما سمعتو ما كاينش حاجة اللي كتبين لنا بأن هاد يعني القرارات ديال الاتفاقية هي إجبارية ما لقيناهاش في التكست. So 1. I don't know. Second, the convention wants the 170 countries to pay more money. بمعنى هذه الاتفاقية هذه تريد من 170 دولة countries or nations اللي قلنا أنهم يخلصوا مال أكثر. Is it true or false؟ واش صحيح أو خطأ؟ And how can you justify؟ كيفاش يمكن لكم تعللوا؟ شنو لقينا في النص؟ الله يجزيكم بخير. حاول ما أمكن كما سبق لي قلت حاولوا أنكم ما تعتمدوش على الأجوبة دائما. نحاول ندير مجهود نقلب راني شرحت له التكست ومن بعد نشوف الجواب. The answer is false. It wants them to reduce greenhouse gas emissions. بمعنى تريدهم. It refers to convention. It كتعود على convention باش ما نعاودوش التكرار وهكا خص يكون حتى في الإجابة ما نعرفش the convention فقط it نعرفناش كنتكلموا بالتالي it refers to the convention and then refers to or stands for the countries. them كترجع على الدول. them is an object pronoun فعل به
إذن تريدهم أن يعني يقلصوا من الانبعاثات ديال الغاز ديال يعني الاحتباس الحراري. وهذا هو الجواب. Let's check the text. نرجع للتكست نشوف فين كاين الجواب. This is our text and this is our answer. هذا النص ديالنا هذا هو الجواب. قلنا the convention في the first paragraph. The convention calls for يعني الاتفاقية تدعو الدول إلى خفض يعني الانبعاثات ديال الغاز ديال الاحتباس الحراري. ماشي بالضرورة خصني نكتب هادشي كامل إلى 1900 أو إلى مستويات 1900 إلى آخره. فقط حد هنا. Now, question number 3. Industrialization is responsible for pollution. التصنيع مسؤول على التلوث. Is it true or false in your opinion? Yes, it's true. صحيح لأننا قلنا بأن السبب الرئيسي فاش كنا كنشرحو قلنا السبب الرئيسي هو قرن ونصف من التصنيع كما غنشوفو يعني في النص ديالنا نرجع له. So قلنا في the second paragraph the principal reason for this phenomenon is a century and a half of industrialization. So it's true. صحيح. The fourth question. Greenhouse gases cause weather changes. الاحتباس أو الغازات ديال الاحتباس الحراري كيسببوا يعني في التغيرات ديال المناخ أو التغيرات ديال الجو. weather الجو أو المناخ. إذن هو الصحيح بأن الغازات ديال الاحتباس الحراري كيسببوا في التغيرات المناخية. Yes, it's true. صحيح لأن قلنا بأن هاد يعني الغازات كتدفع الحرارة العالمية لواحد الدرجة ديال الحرارة جد عليا وكتشد يعني تغير لنا من المناخ كما غادي نشوفو في النص. So in the third paragraph الفقرة الثالثة قلنا these gases يعني هاد الغازات هادو كيدفعوا pushing the global temperature to very high levels and changing the climate. So this is the answer. هذا هو الجواب. Five and the last. Animals are not yet affected by the changes in weather. يعني الحيوانات لم تتأثر بعد سجلاتها لكم مقبلين عليها إن شاء الله في الأولى بكالوريا في واحد الزمان اللي هو جد مهم وأصعب زمان في الإنجليزية. yet بعد كما تيقول لكم الأستاذ ربما مرة have you finished not yet ليس بعد وصلت ليس بعد إذن yet. إذن الحيوانات لم تتأثر بعد or not yet affected لم تتأثر بعد بتغييرات أو التغيرات في الجو أو التغيرات المناخية. Is it true or false in your opinion? صحيح أو خطأ في نظركم؟ false خطأ لأن شنو قلنا في النص؟ قلنا بأن العديد من الكائنات النباتية والحيوانات يعني كتنقرض أو ولا كتدهور أو كتنخفض الأعداد ديالها وكذلك كتفقد حتى المساكن ديالها وأنها ما كتوقعش أننا ما كنتوقعوش باش غادي تعيش يعني لواحد يعني 100 سنة أخرى في المستقبل. So let's take a look at the text. ناخدو نظر على النص ديالنا. So numerous plant and animal species decline, lose their habitat and are not expected to survive the next 100 years. Okay, donc الجواب the answer is at the beginning of the fourth paragraph. في
في البداية ديال الفقرة الرابعة هنايا. So these are our answers. هادو هما الأجوبة ديالنا. قلنا for the first question I don't know لأن ما ذاكرين والو في النص. For the second question قلنا false لأن it wants them to reduce greenhouse gas emissions. يعني بغات هاد الاتفاقية بغات من الدول اللي كتدعو الدول أن ينقصوا من الانبعاثات ديال الغاز ديال الاحتباس الحراري. وفي السؤال الثالث صحيح لأن كما دوك الغازات أو هذا because the average temperature Earth surface increases because of industrialization. بالنسبة واش يعني تصنيع تا هو هذا نعم صحيح لأن المعدل ديال أو يعني الحرارة المتوسطة أو المعدل ديال الحرارة ديال الأرض أو سطح الأرض يعني تزداد increases تزداد بسبب التصنيع. وبالنسبة لفور قلنا صحيح true يعني كيدفعوا يعني هاد درجة الحرارة العالمية لواحد المستويات يعني عالية وكيغيروا الجو. ومن طبيعة الحال they refers to greenhouse gases يعني هذه كتعود على يعني الغازات كما قلنا في السؤال ديال الاحتباس الحراري. بنا ما نعاودوا greenhouse gases باش ما نطولوش في هذا. ربما في الامتحانات خصنا نتدربوا كذلك على الإجابة كيفاش نبداو نجاوبوا لأن في الامتحان أو في الفرض أو لا ما كيكونش عندك واحد ليسباس كبير باش تكتب كل شيء. يعني خاصك تلخص وتكتب ما هو أهم. إذا بحال دابا في عوض فاش نكتبوا greenhouse gases يعني نكتبوا فقط غير they. بحال مثلا هنايا them فعاد واش نديرو countries ولا إلى آخره. دونك نحاول نلخص. إذن هذا فيما يخص الأسئلة ديالنا. بالنسبة للفايف كما قلنا سوري قلنا العديد من يعني الكائنات الحيوانية أو يعني النباتية تتدهور وكتفقد يعني مساكن ديالها وما كنتوقعش أنها تعيش يعني 100 سنة أخرى في المستقبل. Now 3 or exercise number 3 and the last. التمرين رقم 3 والأخير. What you should do is شنو اللي خصكم ديروا هو أنكم تحاولوا توجدوا try to find يعني words in the text that have the same meaning as these words. بمعنى في النص غادي نحاولوا نقلبوا على كلمات اللي عندها نفس المعنى بحال هاد الكلمات اللي عندنا هنايا. For example 1 to go up. to go up. واحد النصيحة دائما في هذا النوع من التمارين ملي يكون عندنا مثلا فعل إذن خصنا نقلب على الفعل. عندي adjective خصنا نقلب على adjective ولكن خصنا نتعرفوا عليهم. عندي adverb نقلب على adverb. عندي noun باش نقلب على noun وكنسهل على راسي. إذن let's try to find the word that means the same as to go up. In paragraph 2 of course في الفقرة الجوجة. So this is paragraph number 2 هي هذه الفقرة رقم 2. ربما الأفعال اللي عندنا هنايا نشوفوا the average temperature of the earth's surface is going to increase. عندنا increase وفاش نقلبوا كنلقاو ربما الفعل الوحيد the only verb that we have in this paragraph ربما هو going to or increase. بمعنى going to واضحة بقات لنا increase وبالتالي increase لأن قلنا يعني متوسط الحرارة أو المعدل الحرارة ديال سطح الأرض سوف يرتفع سوف يزداد وبالتالي going or to go up هي يرتفع أو طلع etc. إذن increase. So 1 increase بمعنى أن السينونيم اللي هو
rise كيما شفنا في النص or grow. وبالتالي كنسجل هاد ثلاثة ديال الكلمات اللي هي increase rise grow، يعني ارتفع زاد طلع. مثلا كنقول راه طلعت الأثمنة في هاد مثلا بالمناسبة ديال الحجر الصحي راه طلعت prices have risen، إذن to rise طلع تزايدت زايدت etc. to grow نما كبرت زاد إلى آخره. Two, not strong. Okay, not strong. Paragraph 4. ليس. What do we mean by strong? Strong. ليس قويا. Strong هي قوي، ليس قويا. أنا في الواقع بالنسبة للكتاب اللي عندي أو الطبعة اللي عندي راه ما لقيت شيء، ما كاين شيء. ربما طبعات قدام، لأن هذا المشكل لقيته حتى في طبعات أخرين. لقيته في الطبعة هذه خاصة في الدايلوجز ولا كونفرسيشن بالنسبة للحوارات كنلقى الأسماء مختلفة، يعني راه الطبعات مختلفين. أنا بالنسبة للنص راه ما لقيتها شيء، وكما تلاحظوا غادي نشوفوه ما لقيناها شيء، ولكني غنعطيكم الجواب. This is paragraph 4. لأن كتبدا paragraph 4 مادام عندنا not strong بمعنى ليس قويا، إذن كيقصد لنا بأنه ضعيف. ضعيف، إذن ضعيف ما عندناش هنايا في هذه الفقرة هذه. ضعيف هي weak كما غنشوفوا في الجواب. قالوا لنا فقط بأن العديد من الكائنات ديال الحيوانات والنباتات يعني كتنقرض أو كتنخفض وكتفقد المساكن ديالها، وما كنتوقعوش كما قلنا أنها هاد الكائنات هذه أنها تعيش يعني 100 سنة يعني الجاية. وقلنا بأن الكائنات البشرية أيضا هي ربما غادي تواجه يعني مشاكل أخرى، مثل كما قلنا العواصف الشديدة الأخيرة والفيضانات والجفاف. ما كاينش شي كتدل على أنه ليس قويا بمعنى ضعيف. ربما في طبعات أخرين ما نعرف. المهم على أي الجواب حنا نشوف. The answer is weak. المهم الأهم هو نزيد الفوكابيل ديالنا، أولا اللي عنده طبعة قديمة ربما وكاين في النص، يعني في النصوص كاين هاد weak، ندير راه الجواب هو weak بمعنى ضعيف not strong. 3. To live longer. To live longer في paragraph 4 the same paragraph نفس الباراجراف. To live المفهوم ديالها هو عاش أو سكن أو قطن، يعني عاش أطول longer عاش أطول. إذن مادام عندنا verb هنايا هو الانفينيتيف ديالو to live، خصنا نقلبو على الverb. نشوفو في الباراجراف 4. So this is paragraph 4 نفسها. قلنا العديد من الكائنات يعني الحيوانية والنبات كتنقرض وكتفقد المساكن ديالها، وما غاديش تعيش سنة 100 سنة، ما غاديش تعيش، ما كنتوقعوش أنها تعيش. وبالتالي to survive to live to survive. إذن the answer is to survive. 3. Survive. Survive. 4 and the last الرابعة والأخيرة to become larger. This is a comparison، هذه مقارنة بمعنى الverb. We have a verb to become بمعنى أصبح. أصبح يعني أكبر، أصبح أكبر أو أوسع في الباراجراف نمبر 5. إذن نمشيو نقلبو على الفيرب لكي يعبر لنا على أصبح أكبر أو أوسع. مع الاحتفاظ من طبيعة الحال بنفس الملاحظات. الانفينيتيف لقينا الانفينيتيف to go up to increase to live to survive.
to become. This is paragraph number 5 من هاير حتى بانجلاديش. شنو هما الفيربز اللي عندنا كاع في الانفينيتيف؟ عندنا to rise، وملي كنجيو كنقلبو هنايا ما عندنا شيء الانفينيتيف، وبالتالي كيبقى لنا هاد الفيرب هذا اللي هو to rise. وراه سبق ليا شرحته بشكل استباقي، قلنا يعني ارتفع، زاد، نما اكسيترا، بمعنى أصبح أوسع وأكبر. دونك شنو المعنى ديالها هنا في الجملة؟ قلنا يعني يعني المستويات ديال الحرارة يعني العليا كتسبب للمحيطات باش أنها تتزيد، كتولي كبيرة، بمعنى كتوسع إلى آخره، كتوسع إلى آخره. Okay? So the answer is a rise. Okay? A rise. وربما على حسب يعني الطبعات منسجمة، إذا كاين شي طبعة راه تقدر تلقاي فيها أو لا تلقاو فيها expand. إما rise كما شفنا في النص اللي عندي أو الطبعة اللي عندي، أو ربما في طبعات أخرى expand. expand بمعنى توسع، وكنضيفو واحد السينونيم آخر أو مرادف آخر ديال expand اللي هي spread. أوكي spread اللي هي انتشر أو توسع. وسبق لي قلت بلي ما كنكتبو شي فوكابولي غير هكاك يعني بشكل اعتباطي، وإنما كنعرف الفوكابولي اللي غادي تحتاجو إن شاء الله مستقبلا. أعزائي التلاميذ، شكرا على حسن المتابعة والإصغاء وعلى الصبر ديالكم، وعمل على أمل اللقاء بكم إن شاء الله في درس جديد. شكرا وإلى اللقاء. Thank you very much. See you soon and bye.